خوت، السلام عليكم ورحمة الله. ترجع معكم في الجزء الثاني، حياتي مع العسكر. كما خلينا بنينا الكيطون ديالي انا وصديقي، جا ال sergent صفر بالصفارة ديالو باش نتجمعو. هيا هاديك تجمعنا، بدا علينا القانون الداخلي ديال القشلة فين غندوزو stage ديالنا. شوفوا ولادي، هنايا راه ماشي بحال القشلة فين كنتو مرخية. هنايا تنبغيكم تكونوا حسكة، service، فيق بكري، النقا، نساو راسكم واش كنتو في القشلة ديالكم. هنايا نسى باك نسى امك، باك هو الكولونير، امك هي الكوزينة. ورك علينا القراية تتبدا مع 8 الصباح، الفياق مع 6، تفيق تجمع paquetage ديالك، تمشي للكوزينة تفطر، تخرج دير الرياضة، القسم تقرا. كاين منكم اللي تيسمع القسم تيقول راه قسم نيت الكراسة ديالو الطاويلات. لا خويا لا، شنو هو القسم؟ القسم عبارة عن غابة كبيرة تنتجمعو على واحد الحيط اللي داير. الحيط ماشي كبير، الحيط على جهد حتى الركبة ديالك شي 40 سنتيم وداير مربع. تتحاكمو واش تنجلسو فيه، تنبقاو واقفين تنقراو. الشمس فيك، الشتا فيك، العجاج فيك، لدرجة واحد الدري مسكين بقيت نعقل تنقرا مع ديك جوج ثلاثة والشمس فوق الراس تطاح، وبغينا نوضو نهزوه مسكين ويدور فينا ال sergent. دخلو سوق راسكم تا واحد ميقيسو، تتسحابوش حنا في الحرب، حنا في كوريا. صافي تا واحد ما قاسو، تا جالي هو الراس وبقى تيصرفق فيه تا ناض مسكين. وما عليناش. والحياة ديالنا كي تدوز الإخوان، تنوضو مع 6 ديال الصباح أنا وصديقي، تنجمعو كوشاتنا، تنطرفوهم، تنسدو كيطونا، ونديرو ليه شي سليك ولا شي قنبة باش نسدوه، ما فيه لا سنسلة ولا داكشي، غير ديال الله. تنمشيو تنفطرو في الكوزينة في ال restaurant. اسمعو restaurant صاحبكم، واش ديك ال restaurant اللي على بالكم هادي فيها غير كراسة طابوريات، تتمشي تعطيك واحد الماء والزغاريت، يا اما ديال اتاي يا اما ديال القهوة. حنا ما كناش نشربو داكشي، تنمشيو على بلاصة ولا فوي، تناخدو درهم ديال الحرشة ولا 2 درهم انا وصديقي واتاي، ونفطرو مع راسنا ونمشيو نتجمعو ديك الساعة باش نبداو ال sport. ال sport شنو هو ال sport؟ ال sport هو بداكشي اللي لابس تجري، تبقى تجري تضرب 2 دورات 3 دورات على ديك الغابة من 6:30 تقريبا حتى 8، بالبروتكان ديالك، بالتري ديالك، وبعض المرات داك البرد حتى الجلابة لابسينها وتنجريو في داك الغيس. alors تتولي متقل، ومتقل بالغيس ومتقل بالماء وديك الجلابة وال classeur ديال الوراق ديال القراية ديالك. ايوا دوزنا. ايوا نتخبى لهم تحت شي زريب، تما كاين واحد شوية ديال الزرب شي شجر، بقيت مخبي حتى دازت. فاش دازت صافي خرجت مشيت نيشان للمدينة. المدينة تبخرت مع عباد الله تما، مبقاش يعرف حتى شي واحد، ما يعرف حتى شي واحد من غير اللي خدام في القشلة هو اللي غادي يعرفك. باش غادي يعرفك تيكون وجهك ملون حمر ولا زرق بالشمس، وديك الحسانة ديال العسكر راكم عارفين ما تيخليوش داك الشجر يموت. هي هاديك مشيت قضيت الامورات ديالي، شربت قهوة ديالي، درت مشيت تسخرت للدراري، جبت داكشي اللي بغاو. الله غادي نرجع في حالتي، تنتفكر الدراري بغاو شي حاجة في الساكة، مشيت باش ناخدها ليهم. فإذا بيا تنتلاقى مع ال commandant ديالنا، الله يا ربي الله، ويقول لي راسنان، وانا ندير ليه التحية ديالو كوطبوك. قلت ليه نعم ال commandant. قال لي اش تدير هنايا؟ قلت ليه خارج نتغدى شي لعيبات وسخروني الدراري نجيب لهم. انا تصحابني زعما علاش قال لي اش تدير هنا في الساكة، هو قال لي اش تدير هنا برا. المهم جاوبتو، قال لي غدا 9 ديال الصباح اجي عندي. قلت في خاطري الله الله كحلتها، غدا غادي ينتقم مني علاش خرجت بلا permission. ماليناش قضيت الاغراض ديالي، درت داكشي في ميكا، عاود رجعت من طريقي، نقزت الحيط اللي نقزتو المرة الأولى باش خرجت. دخلت عند الدراري صحابي، تجمعنا كلينا ديك الدجاجات الحمرا اللي جبت، عطيتهم الصفرة ديالهم. المهم كل واحد مشى في حالته، رجعت انا في حالتي للقيطون ديالي، نعست. الصباح عاوتاني كالعادة فيق مع 6 الصباح، sport ال classe. واحد الوقيته وصلت 8، تنقول واش نمشي عندو واش ما نمشيش، نمشي ما نمشيش، قلت والله ما نمشي عندو الليلة عليها، واللي بقى طراطر. بقيت جالس في ال classe عادي. وصلت 9، 9:30، ها هو جاي لل classe. لا غابة، وقف حدا ال sergent. ال sergent قال لنا بالكم، تحية زعما ديال ال supérieur. راه درنا ال salut، راحة استراحنا. واحد الوقيته بقى تيشوف جينا تنتشابهو مع البارح بالليل، لقاني بال civil لابس حوايج ال civil، واليوم تيبان لي كلشي خضر وقرع داخل. هو تيقول لينا داك صاحبي اللي تلاقيت معاه البارح في المدينة يخرج عندي، يلا. والو شي بقى تيشوف شي ما كاينش داك صاحبي ديال البارح. قلت لك داك صاحبي ديال البارح يجي عندي بلا ما نجي عندو انايا، زعما هو متأكد من راسو عارفني، وتكورج بغا يخرج عندو شي واحد. واحد الوقيته هو يدخل وسط داك الحيط اللي هو la classe، بقى تيدور لينا حدا وجهنا، دور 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 دور، تقرب ليا وعقل عليا صاحبي، ويقول لي بالكم، درت بالكم، قال لي راح اجي ولا نتبعو. قال لي إيه قلت لك البارح فاش توصل 9 اجي عندي. قلت له راه commandant كاع ما شفتك البارح. قال لي قلت لك كنت معاك البارح في الساكا، وقلت لي تنتقطع الدراري صحابي، وقلت لك سير حتى لغدا واجي عندي. قلت لي لا mon commandant تشابهت لك، انا ما خرجتش، ما عنديش permission اصلا. قال لي راه عرفت ما عندكش permission، داكشي علاش بغيتك، حيت خرجتي بلا permission. قلت ليه معاش هادشي mon commandant، تكون واقيلا تكون غير تلفتي ولا غلطتي. قال لي لا ما غلطتش، البارح مع 9، 9:30. قلت له واش mon commandant والله حتى غلطان، راه كنت البارح كنت service، كنت عساس، ولا ما تيقتينيش سول ال sergent ويوريك ال cahier، يوريك الدفتر ديال العساس. صرع تا شي ما حملنيش، مشى سول ال sergent نيت بصح، قلب الدفتر ديال اللي شاد العسوس السيبانه كاملة، تيلقاني عساس في ديك الوقيته. قال لي انا اللي حمار باش ديرش عندك la carte، قال لك زرفتينا الدراسي. قلت له لا حاشا mon commandant ما زرفتك ما والو، راه ماشي انا اللي كنت خارج، انا كنت عساس، ما يمكنش نكون عساس و même temps نكون خارج برا. هو بدا تيتبت فيا، قال لي شوف غير اجيني نيشان. والله الا انت عجبتيني، انت حربي، غنعطيك 15 jours باش دير permission تمشي تشوف داركم. قلت لاش نقول لك شي حاجة ما كايناش mon commandant باش تعطيني 15 jours، كنت عساس ما خرجتش. قال لي صافي دابا راه عرفتك انت حربي وتموت معانا وتقاتل. هكا تنبغي العسكر يكونوا نيت يقتل ويمشي في كنازة بنادم وما تعرفوش. زعما تيثبتني باش نقول ليه واش انا راه حربي زعما، ويجدني يمرمد بيا، وما خرجاتش لهم فمو انا والو. تا هي مسكين ويقول لي برافو عليك ودي سير رجع كمل القراية ديك في classe ديالك. وهي هذيك مشى عيط لل sergent، ما عرفتش بدا تيقمقم هو وياه، مشى فحالو. رجع ال sergent عندنا لل classe، صافي رجعنا تنقراو عادي. وصلت ديك ال pause ديال 10، تنديرو فيها واحد 5 دقايق، اللي بغى يمشي الطواليت حاشاكم، اللي بغى يجلس شوية يستراح. وجا عندي ال sergent ويقول لي برافو عليك راسي مريكل بحال اللي تيعجبوني انا. تا هو باغي ينسني يطلعني. قال لي كيفاش الا مسخوط تنقزتي ورجعتي بلا ما يدي ما يجي؟ قلت له ال sergent انت باغي ترجع ليا صاحبي نفس الهضرة تيقول لي commandant. والله ما خرجت ما نقزت ما تلعبات، الدراري سولوني كنت عساس. زعما بغا ينفضني هو باش يحصني، زعما باش يديني ال commandant. عرفتي صاحبي كون حصوني داك النهار ما جعرتو، عرفتي ال punition اللي غادي ناخد مكيناش في العالم. ولكن ما داوني باش ينقيو سنانهم لا هو ولا ال commandant. صافي شاف ما كاينه معنا فيها ويميك قرب، صافي سالا معايا. مشيت انا عند صحابي، جلست انا وصديقي، ديما تنجلسو تحت واحد الشجرة تماك. وقول لي واش هادشي vrai الصاد شدك البارح؟ قلت والله جاتنا صديقي. ولا شنو قلتي؟ قلت له ممكن نقول حتى لشي واحد اخويا مجيد، حيت لا قلت لشي واحد فاش غادي يجي وغادي يزيرنا يقدر يديرنا punition كاملين، لا بدا غادي يطلع شي عطاي وغادي يشريها ليه. اللهم السر يبقى عندي اخويا مجيد حتى وكانت تقاد القضية، وانت تشوف راه خرجت منها بخير ولا خير. ويقول لي صديقي مجيد، قال لي عفريت برافو عليك ما نخافش عليك. قلت له واش غدير صديقي راه ما درتيش هكذا راه حنا 40 واحد وما تتعرفش اصاحبي شنو تحت كحل الراس، واش يطلع راجل واش يخاف على راسو، راه يتصرفق بنادم يقرب اللي دار واللي ما دارش. المهم الخوت دازت هادي بعدا بخير وعلى خير. ايوا دا نبقى معكم حتى لهنايا، والجزء الثالث ان شاء الله راه غادي يكون شيق. علاش؟ حيت فيه شي طرائف. مشينا خرجنا لواحد البلاصة تيقولوا لها الضايا وتيرينا بالقرطاس وكانوا فيها بزاف ما يتقال. المهم بقاو معايا في الجزء الثالث ونشوفكم ان شاء الله بخير وعلى خير. وما تنسوش خوكم الصمدي بالاشتراك وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تكبر هذه القناة. والى اللقاء، السلام عليكم.